جماعة، في عطبرة في نوبة جا حرقوا العربات واقفة في الورش بتاعت السكة حديد. ده توك توك محروق، شوفوا يا جماعة، الكلام ده في عطبرة. شوفوا هنا قلبوا المواتر كيف. دي عربية برضه محروقة. معكم أمير الجابري من عطبرة. يعني الناس دي قايمين وهايجين. شوفوا العربية دي حتفرقع هسي، أنا غايته جازفتها. شوفوا يا جماعة، شوفوا ده، دي من مكاتب العمرة. يا سلام يا اخ، ما ممكن يا اخي، حكومة ما في. عساكر قدام عيني كان بيفلقوا فوق في القسم بتاع الخزنة، جروا جروا عديل. احمد الصاد. ده زميلنا احمد الصاد. فاضية؟ انا حديك، لكن الشغل ده كله طالع. لا، دي خلاص تاني ما عندها حل. دي فاضي. اتحرقت، كل الحياة فاضية. دي دايرة بها الحريق فاضية. فاضي. دي فاضية، دي فاضية، دي فاضية. يعني لا قدر الله لو كان بابور، لا قدر الله لو كان بابور يعني. هسه لو كان مشروع على البابورات دي كان برضه. هسه حاليا في بابور جنبها، يعني ممكن كانت تحصل. ده كله ما الإدارة، برضه بقول ايه، ما الإدارة اللي دي طبعا. المهم العربيه، لو حصلت العربيه. العربية ديك ما عندها حل. أساسي ملي التصوير فاتح على الله ملي. أنا ذاتي ماشي على الطريق ده. امير، امير، تعال تعال تعال. لو شافوك بيصور كده بيشخلوك يا اخي. دي الشرطة، ملابس الشرطة. ناس الشرطة هنا وين يا أحمد؟ جروا؟ فكوا ذخيره قاموا جارين. ناس الشرطة جروا، خلوا الحياة، خلوا القسم. يا سبحان الله، دي هنا البوت بتاعنا، ده الكاكي بتاعه. دي الغرفة بتاعتهم فاضية، دي الغرفة بتاعتهم فاضية.